قالوا ناس زمان النية زوج ويدان، الواد الأول صافي وفيه النقا، عوم وشقا وتلحق وتلقى وقدرك يبقى، والواد الثاني واد خداع شرو يلمع، يقولك تبع تغرق ومن غدرو تشبع. وقالوا الحر ما يحول ما يزول، هادوك خصايل الفحول. وقالوا ناس بكري يلي يمشي بالنية ديما رافع راسو، واللي مبني على الخداع يريب ساسو. السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، صحة فطوركم صحة سحوركم، رمضان كريم. معكم ساندي ديزار اللي دخل قناتي اول مره نقولها مرحبا بك، زارتنا بركه نهار كبير هذا. المهم البنات حبيت نقول لكم باللي التعاليق اللي او الانتقادات اللي جاتني على الفيديوهات اللي فاتت، نقول لكم باللي راني علقت لكم في الخاص باش ما نديرش عليهم فيديو. وانا قناتي موضوعيه تحليليه، تتكلم بصفه عامه وصفه تحليليه موضوعيه، ما راني مع واحد ما راني ضد واحد، وكل واحد هذه هي. احنا رانا في المواقع وكل انسان عليه فيه وعليه كما يقولوا. المهم البنات حبيت نقول لكم واش بديتوا الحلوه ما بديتوش. المهم راح نشارك معكم فطائر نتاع المقله، درتهم بواحد العجينه سحريه يا البنات، جربوهم. راح نشارك معكم الطريقه وانتوما اللي حبيتوا ديروهم، وراح نتكلموا في بعض المواضيع اللي هما ثلاثه. الموضوع الاول يا البنات اللي راح نطرحه اليوم هو موضوع نتاع سفيان موتو موتو. كاين اللي يعرفوا كاين اللي ما يعرفوش، هو يبان بزاف في تيك توك في لي ريزو سوسيو. المهم معروف، داير ضجه واحد الوقت. المهم انا شخصيا ما نعرفوش، يعني يخرج لي كما يخرج لكم كامل. مؤخرا قال باللي تاب وانه رجع للطريق، وهذوك الحوايج اللي كان يديرهم الذهوبات وانه يتشبه بالامراه ومنا راح يحبسهم، واعلن التوبه تاعو في مواقع التواصل الاجتماعي. وكاين بزاف ناس رحبوا بالتوبه تاعو وقالوا له باللي درت حاجه مليحه وربي يتقبل منك، والتوبه هو باب مفتوح لكل انسان، كل انسان يغلط باب التوبه مفتوح، وربي غفور رحيم. الانسان مخصوش هو يكون يدير العداله في الارض، لانه كلنا خطائين وخير الخطائين التوابين. كل انسان عليه وفيه. فاعلانوا للتوبه ان شاء الله ربي يثبتوا عليه، يثبتوا على التوبه ويثبت كامل الناس اللي غلطت. انا بالنسبه لي موضوع التوبه هو موضوع شخصي، هو موضوع كما احنا نقولوا ان كونتاكت مع الانسان مع ربي سبحانه، يعني بينه وبين الله. هو اعلان للتوبه في شهر رمضان، ويعني حاجه مليحه. انا بالنسبه لي شفتها حاجه مليحه وربي يثبتوا عليه، وكامل الناس فرحوا بالتوبه تاعو. وكاين اللي قالوا هاجموه، قالوا له بلي دوك الناس راهي تصفق لك باسكو توبتوا منا في رمضان، بعد رمضان يطيحوا عندك لي فيوز ويهربوا كاع لي منك لي زابوني ومنا راكو تعرفوا الناس كاين صنفين. حبيت نقول ربي يثبتوا. اليوم راح نتكلموا على موضوع تاني اللي هو موضوع نتاع المسلسلات تاع رمضان، البراني، الريهان، البطحاء. هما كامل أعمال فنية، والعمل الفني المغزى تاعو هو رسالة كما يقولوا هما، وكذلك هو للمتعة، الإنسان باش يشوف يرتاح من مخه من مشاكله من حياته. العمل الفني يسموه العمل الفني، المسرح ولا حبيت نقول اسكو هادو المواضيع اللي نطرحوا في هادو المسلسلات هما الواقع الجزائري. كاين يقول لك صح، كاين منها، كاين في البراني يطرقوا على الناس اللي تبيع تيت هاكو تعرفوها، وتكلموا على الرواج اللي تيت هاكو تعرفوهم بلا ما نقولهم لانه ممنوع يذكروا في اليوتيوب. حبيت نقول باللي هو الواقع صح، الواقع هو هذاك، ولكن عمرنا ما نعالج الواقع بعمل فني. العمل الفني هو عبارة عن تشهير عن الواقع، أنا نشوفه باللي هو تشهير عن الواقع، لأنه الواقع ما يتغيرش بالعمل الفني أبدا، لأنه العمل الفني هو خارج من الواقع، ولكن باش يعالج الواقع مستحيل. باش نعالج الواقع لازمنا آليات واحدة أخرى، ولازمنا توعية على مستوى المدارس، الثانويات، المتوسطات، الجامعات، على المجتمع المدني، راكو تعرفوا. ولكن عمل فني يجوز خطرة في العام في رمضان هو اللي يكون رسالة عن الواقع، أنا نشوفها باللي خارج إطار العمل الفني.
نتوما ردوا عليا، حبيتوا تردوا عليا ردوا، ما تحبوش نورمال. المهم انايا نطرح لكم الفكره وانتوما نديروا حيز للنقاش في التعاليق. حاجه واحده اخرى حبيت نتكلم على بهية رشدي في مسلسل البراني. بهية رشدي كما تعرفوها فنانة قديرة محترمة لحد الآن نقولوا عليها غير الخير. أنا بالنسبة نفتح واحد القوس فقط، حبيت نقول لكم بلي أنا كي نتكلم على شخصية، أنا الهضرة تاعي ما راهيش نقد وما راهيش كلاش، راهي نوع من التحليل باش نتفاهموا. كاين بزاف ناس انتقدوني في التعاليق وقالوا لك تكلمي على فلانة وما تلحقيش فلانة، وأنا أنا نتكلم بصفة موضوعية يا ناس أفهموا. الحاجة الثانية حبيت نتكلم عليها أنا نعاود نولي الموضوع نتاع بهية رشدي. بهية تاع رشدي هي صح ممثلة ومتخرجة ومنا، ولكن السنوات والسنين اللي عقبت على بهية رشدي ما بدلتش لو كاركتير تاعها. لو كاركتير تاعها اللي بدات فيه في الاول كاع، اللي هو على ما اعتقد مسلسل امرأتان، قعدت بهذيك لو كاركتير حتى الى يومنا هذا. ما حبتش تبدل لو كاركتير، تسمى هذاك الكاركتير اللي عرفها به المجتمع ونجحت به قعدت به. اسكو هذه الحاجه تساعد الفنان، تساعده جماهيريا باش يقعد في الصداره؟ اسكو انا بالنسبه لي ممثل هو اللي يقدر يجسد كامل الادوار، تكوني مرفهه، تكوني شريره، تكوني معوقه، تكوني مريضه، تكوني كامل الادوار اللي كاينه في الشخصيه تاع البشر تقدري تجسديهم كممثله. أنا بالنسبة لي باهية رشدي يعني انحصارها في هذا الدور ما فهمتش. اسكو المخرجين هما اللي يحبوها في هذا الدور تدي وهي تأدي باسكو هي لازم تخدم، ولا هي تكون عندها لا كاباسيتي باش تخرج ميو غير في هذا الدور، انها تكون امرأة حنينة وعاقلة ومسكينة ومغبونة. وهذا هو الكاركتير اللي مشات به كامل في مسيرتها الفنية، أن تكون امرأة مغبونة. بالنسبة لي أنا بهية رشدي تقدر تأدي أدوار واحد أخرين، مثلا نتكلموا على الراحلة صابونجي ربي يرحمها في هذا رمضان. صابونجي عندها لو طالون، كانت هي كذلك تحصلت في بعض الأدوار تاع أنها تكون مرة مرفة وشوية شريرة ومنا، ولكن أدات في الأول أدوار تاع وحدة نورمال تاع مرأة تاع دار، دارت مسرح، دارت بزاف، نوعت في الشخصيات باش انحصرت في الدور نتاع ديما مرفهة. وديما راكو تعرفوها في مسلسل شفيقة اللي دار يعني الشهرة الكبيرة لصابونجي والأعمال الأخرى. حبيت نقول باللي نعاود نولي للموضوع الأول اللي قلت لكم عليه. بالنسبة للتعاليق يا البنات حطوا لنا تعاليق، كاين حيكون إعلان عن مسابقة ماشي عن قريب، حتى تكبر شويه لاشين او القناه حتى يكثروا فيها شويه لي زابوني، راح تكون اعلان عن المسابقه تربحوا جوائز قيمه. حطوا لنا تعاليق، وماذا بكم يا البنات كي تحبوا تحطوا تعليق ولا ايسيو وتكملوا الفيديو، لانه مرات يسمعوا 2 دقائق من الفيديو ويجي يحطوا لك تعليق يهاجموك فيه، اصلا ما عارفينش علي من راني نهضر. مفهوم؟ حبيت نوضح فقط برك هذا واش نقول لكم. المهم وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله الفيديو يكون كان خفيف عليكم وظريف. حطونا تعاليق واشتركوا في القناة وبارطاجيو مع صحاباتكم وحباباتكم، واعطوني آراءكم تحت في التعليقات هكذا باش نتناقشوا. واكيد كي يكون عندي الوقت راح نرد على كامل التعليقات، ولا شفتوا انا نرد على التعليقات